فواز قادري سوري يقيم في ألمانيا. قصيدة ساعات. ساعات لا تحرك الزمان كما تشاء، ساعة شارفت على القيام، ساعة صفر كوني ساخن في عمر وردة في الصقيع، ساعة قفزات شمسية عبر الأزمان، الساعة خمسة أعوام من عمر الجحيم السوري، الساعة يداك مليئتان بالدفء والرحمة، الساعة قبلة إلا ربع، رقصة تتخاصر فيها ظلال حبيبين بعيدين، ساعة تشبه قارة غارقة في حفنة ماء، ساعة رغيف الخبز وصفاء الحليب، ساعة تتأخرين ولا تأتين على الموعد، ساعة عناق إلا مساء وأزهار، ساعة نهداك لا يذكران يدي ولا فمي، ساعة هل تأتين حتى أكف عن الجوع، الساعات كل ما كتبت عنك في الكارثة ولم يصدقني أحد. ساعة لا تعرف كيف تتحرك عقاربها، الساعة صفران ودمعة، ساعة بعكاز في حلبة مصارعة لشيران، ساعة تحت أحذية الجند وأسنان المجنزرات، الزمن عجول والساعة تمت بالقرب لسلحفاة عجوز، الساعة معطلة ولم يصدقني أحد، هذا الزمن النازف من العيون والجدران، ساعة طويلة كالأبد فردت على بساط من الدم وجوه الأصدقاء، خضر شهيد فؤاد ذبيح، أضحية لآليات الخرافة، الآخرون معلقون على مشتقة الانتظار، لم أبذل كل ما عندي من ألم، سكين جراح القلب أكثر بلاغة، لم يصدقني هواة جمع الأرواح والحواة، الشعراء يطقطقون أصابعهم حين يرتفع صراخي ويأخذون صورا للذكرى بجانب قلب الذبيح، بالملايين عددهم، وكان صعب أن تحملهم القصيدة، لهذا أكثرت من البكاء ومع ذلك لم يصدقني أحد. ساعة لا تسمع صوت خطواتي وحركتي، يمر قطار الوقت على جسدي، بصداعي وقلة حيلتي أتمزق على سكك الحديد، ثقيل أنا كريشة عصفور، خفيف مدبب ومحزن كدموع الأمهات، الساعات تحملني بسهولة على ذراعيها وتهرول، ترضعني حليب بلادي حين أكثر من الصراخ، في الحالة الثانية تتعكر وجوه المشردين على الأرصفة، الحالة الأولى لن أذكرها حتى لا يعرف أحد حرماني من التدخين ومن بلادي، ويكتشفون وجوه حزني الكثيرة في البكاء وينتحرون. الساعات الشكاكة لم تصدقني، لم يقف أحد معي حين سقطت من العش، لم يعد لي أجنحتي ولم يعلمني كيف أصعد من جديد، لم يرجع لي فمي كي أنادي الشجرة وأستعيدها من الحطام والحريق، سقطت وانكسرت دمعتي وانشرخ صوتي وأنا أتشبث بالذي أبقته الحرب منها قبل أن تذرفني الحكايات القادمة ويسكبني الفرات. ساعات ترن خلاخيلها دون أن ترقص، الساعات الأخيرة، الساعة الأولى، أمشي في الوقت مغمض العينين، الزمن المتأخر مكان طبيعي لشاعر مجهول مثلي، الساعات
علاماتي المحزنة والفارقة، كم أضعت منها وأنا متمسك بالحب. الساعات تتمرغل بالأنهار حتى تشفى. تقول البنت: دخلت العنوسة دون أن أقصد. 5 أعوام دولتها الحرب على عمر مجهول. كنت أنتظر الحرية والحب قبل أن أدخل في فخ المعجزة، قبل أن تركض الساعات ويموت الإرسال، قبل أن يشيخ الوقت ويرحل العشاق، قبل أن أفتح يدي ولا أجد موعدا على المقاس، قبل أن أفتح حديقة قلبي وأتفاجأ بغياب ورد من أحب والقصائد. ساعة تنتظر أن يمر الصباح عليها. الساعة تتسع، الساعة تضيق. مغلق أنا كساعة محرمة. من يريد أن يدخل معي عليه أن ينتظر ساعة الحرية. مغلق وساعتي لا تدور. استأذن من الأزهار. وقت كثير مهدور بلا أمل. وقت لا يعرف كيف يخفي وجهه عني. كثيرا أضعت جهتي إليها وقلت لها: أنا مسروق أكثر مما تتصورين، ولا أعرف كيف تدمع السنوات وتغيب. أحباب كثر تحت التراب، تراب مغمس بدم الصغار والكبار، بيوت لم تعد واقفة على قدمي. لم أعلق أخطائي على أي مشجب. حملتني الحدائق جريرة إخصاء الطيور، وصرفت الصيادين إلى شأن آخر غير القتل. جلست أحسب وقت ضائع لعلي أزين بالحب ما تبقى من أيام. أفرك أذن الساعة لعلها تسمع الكلام. الزمن الأحمر المحترق، الساعة السائلة، ساعات خزان الأرواح، الساعات شهود مكمومة الأفواه. لم يصدقني الذي بيده العصا ويقود القطيع، لم تصدقني شرائع الطواغيت ولا الأنبياء. دمي على وجهي وفي كلامي دم. ظل الأحمر يرافقني ولم يصدقني أحد. ظل المشطور، ظل المعلق بحبال لا ترى. فمي مختوم بالشمع الأحمر والرواد، وتتكلم نيابة عني الطيور. أقول وأعيد ستحاسبكم أنفاس الصغار الغرقى، ستحاسبكم الحدود والطرقات، أكتاف وظهور العجائز التي حملت الموتى، الصقيع المتألم بصوت اتجاه الأولاد العالي قبل طلوع الروح وتجمد الدم على الخدود. يداي مرفوعتان ووجهي إلى الحائط، وخلفي العالم فرقة إعدام تضحك.